السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد لا تخوازيام فيديو ديال لا نوسيون داريتميتيك. في هاد لا فيديو غنشوفو لو بي جي سي دي اي لو بي بي سي ام. شنو هو البي جي سي دي؟ لو بلي غران كومان ديفيزور، اذا القاسم المشترك الاكبر بين عددين. اذا ضروري يكونوا عددين باش كنشوفوا القاسم المشترك الاكبر بيناتهم. اكيد انكم غتطرحوا السؤال وتقولوا اشنو بغينا انا كاع هاد لي بروبريتي هادو. حنا نقدروا مثلا الا عطيتيني 10، الا عطيتيني مثلا 10 و مثلا 10 مع 4، بغيت نعرف القاسم المشترك الاكبر بيناتهم. اذا اش كنديروا؟ كناخذوا القواسم ديال لي ديفيزور دو 10. اذا لي ديفيزور كنا درنا لهم في الفيديو الاول 10 هكا. لي ديفيزور دو 10 ايكال القواسم ديال 10 شنو هما؟ اذا 10 ممكن نقسموه على واحد، ممكن نقسموه على جوج، 10 على جوج على 5، 10 على 3 فاصلة لا، ممكن نقسموه 10 على 5، 10 ديفيزي بار 5 هي 2، وممكن نقسموه 10 على 10، 10 ديفيزي بار 10 سي 1. لي ديفيزور دو 4 دي 4 ايكال اذا 1، 4 ديفيزي بار 2 2، 4 ديفيزي بار 4 4. اذا هادو هما القواسم، ها لي ديفيزور دو 10 لي ديفيزور دو 4. الا شفنا القواسم المشتركه كاينه واحد وكاينه جوج، ولكن لو بلو غران يعني لو ديفيزور كومان الكبير هو 2. اذا 2 هو اكبر قاسم مشترك بيناتهم. دونك كنقولوا باللي بي جي سي دي، اذا الرمز ديالو كنرمزوا ليه بالحروف الاولين بي جي سي دي. إذا بي جي سي دي دو 10 et 4 égale à 2. إذا هذه تري سامبل، ولكن إلا كانوا لي نومبر كبار، أعداد كبيرة، واش مثلا عندي مليون نبقى ندير القواسم ديال مليون ونبقى غادي ما غنساليش. إذا خصنا عاوتاني دي ميثود باش كنلقاو هاد البي جي سي دي. باغ اكزومبل إلا خدينا 1600، دونك اكزومبل le BGCD. إذا كنرمزو ليه حتى بهكا، كنديرو 4 10 إيكال à 2. ناخدو un autre exemple. بغينا le BGCD de 1620 et 24 par exemple. إذا 24 ساهلة نلقاو ليها القواسم ديالها، ولكن 1620 صعيب. غنبقاو غاديين 1 2 نبقاو غاديين. اذا غنستعملو ديك لي كريتير دو ديفيزيبيليتي باش نديرو واحد لا ميثود ديال لا ديكومبوزيسيون. اذا اش كناخدو؟ غنبدا بهاد 1620 ياك، بحال كنقسم مثلا واش قابل للقسمه على 2. اذا هنا كندخلو ديك لي كريتير اللي قرينا في لا فيديو اللي داز. اذا هنايا 0 كتسالب 0، اذا كيقسم على جوج. دونك كنقدر نقسم على جوج، شحال كيعطيني؟ كيعطيني 500 810. بقى ليا 810 جو كخوا. هاد 810 نقدروا نقسموها على جوج ولا لا؟ نقسموها على جوج حيت كتسالب صفر. 810 ديفيزي بار 2 هي 405. نقسموها على جوج؟ لا. نقدروا نقسموها ديفيزي بار 3، دونك بار 3 خصنا نجمعوا لي شيفر. 5 بلس 0 5 بلس 4 9. دونك نقدروا نقسموها على 3. شحال كتعطينا؟ الا قسمنا على 3 غتعطينا تقريبا 135 جو كخوا. اذا 135 واش نقدروا نقسموها على 3؟ دونك 5 8 9. نقدروا عاوتاني نقسموها على 3، دونك غادي تعطينا جو كخوا تعطينا 45. 45 واش نقدروا نقسموها عاوتاني على 3؟ نقسموها حيت 5 بلس 4 هي 9. 45 ديفيزي بار 3 سي 27. لا باردون سي 15. 15 نقدروا نقسموها على 3. 5 بلس 1 6. اذا نقدروا نقسموها على 3 كتعطينا 5. و5 علاش غنقسموها؟ ديفيزي بار 5 ايكالا 0. اذا ما كيبقى لنا حتى حاجه هنايا. كيبقى ديفيزي بار 5 باردون هي 1. 5 على 5 هي 1. اذا هادشي اش كيعني؟ غنمشي دابا نحسب لي ملتيبل لي ديفيزور دو 24. 24 عاوتاني عندي 4 كتسالب 4، يعني نقدر نقسم على جوج كتعطيني 12. 12 ديفيزي بار 2 عاوتاني ايكالا 6. 6 ديفيزي بار 2 ايكالا 3.
3 divisé par 3 égale à 1. هنا كنحبس. إذا اش كيعني هذا؟ كيعني أن إلا خديت دابا هاد 1620 égale 2 fois 2 هي 2 à la puissance 2 fois 3 fois 3 fois 3 fois 3 هي 3 à la puissance 4 ماشي 4 fois 3 fois 5 ياك هذا اش كيساوي هاد 1620 24 égale 2 fois 2 fois 2 هي 2 à la puissance 3 fois 3 إذا هنايا باش كنلقى لو بي جي سي دي لو بي جي سي دي 200 1620 et 24 باش غادي نلقاوه كنشوفو فاش كيشتركوا هادو عندك 2 على بويسونس 2 2 على بويسونس 3 كاينه 3 على بويسونس 4 اذا عندهم بعدا القاسم هنا كاينه جوج ولكن جوج ماشي غير جوج حيت غير باش نوضح لكم مزيان الا حسبنا دابا 2 على بويسونس 2 هي 4 الا حسبنا 2 على بويسونس 3 هي 8 ماشي 6 دونك اتونسيون 4 8 اذا 8 راه فيها 4 فوا 2 يعني القاسم بيناتهم هنا هو 4 الكبير داكشي علاش غناخذوا اصغر اس اذا هاد العددين مشتركين بيناتهم 2 على بويسونس ولكن اللي صغير هو 2 على بويسونس 2 دونك هو الاول غناخذوه هي 2 على بويسونس 2 فوا نمشي عاوتاني ل 3 اذا عندي 3 على بويسونس 4 3 على بويسونس 1 الصغير فيهم هي 3 على بويسونس 1 5 ما كايناش بيناتهم اذا هذا هو البي جي سي ديال شنو هو 2 فوا 2 4 فوا 3 12 ايكال 12 اذا القاسم المشترك الاكبر بين 1620 و 24 هو 12 الا مشينا درنا دابا القواسم ديال 24 درنا ديال 600 1620 غنلقاو بان اكبر قاسم بيناتهم مشترك هو 12 اذا كنقولوا مشترك واكبر راه تقدروا تلقاو بزاف القواسم ولكن الكبير فيهم راه كاينه جوج كاينه ثلاثه كاينه اربعه كاينه 8 ولكن 12 هي الكبيره. اذا نتمنى انكم عرفتوا دابا اش كيعني لو بي جي سي دي وكيفاش كنلقاوه. كاينين دي بروبريتي اخرين ولكن نكتفيو بهذه. غنمشيو دابا للبي بي سي ام. شنو هو حتى هو ما عرفتش. لو بي بي سي ام لو بلو بتي كوما مولتيبل المضاعف المشترك الاصغر. فهاد البي بي سي ام حتى هو كنديرو لا ديكومبوزيسيون بحال كيما درنا في البي جي سي دي. اذا البي بي سي ام حتى هو كنرمزو ليه بالحروف الاولين بي بي. اذا كنقولوا لو بلو بتي كوما مولتيبل ولا لو بلو بتي مولتيبل كوما. دونك بي بي سي ام de A et B avec A et B de nombres entiers naturels ولا كنرمزو ليه بهكا. اذا A B égale وكنديروا المضاعف المشترك الاصغر. اذا هنا عاوتاني الا خدينا اعداد صغيره راه كيسهل علينا الامور ولكن الا كانوا دي غران نومبر باغ اكزومبل انا غناخذ دابا الصغار باش يبان لكم مزيان. الا خدينا مثلا 6 مثلا اي 10 شنو هو المضاعف المشترك بيناتهم. اذا كنمشيو نديرو لي مولتيبل دو 6. اذا لي مولتيبل دو 6 شنو هما هي 1 لا باردون 0 6 12 حيت 0 هو المولتيبل ديال تو لي نومبر 12 18 اذا 6 في 3 18 6 في 4 24 24. وهنا لي مولتيبل كيكونوا إليميتي يعني نبقاو غاديين ما غنحبسوش ماشي بحال لي ديفيزور كيكونوا محدودين. لي مولتيبل غنمشي دابا ندير ديال 10. لي مولتيبل دو 10 كاينه 0 10 فوا 1 10 فوا 2 20 فوا 3 30. اذا مازال ما لقيتش يعني حتى هذه غنزيد ليها 24 6 فوا 5 هي 30. هنا كنحبس علاش حيت لقيت واحد المضاعف المشترك والاجمل هنا هو انني كنقلبها على المضاعف المشترك الاصغر. يعني اول مضاعف مشترك كنطيح عليه هذاك هو البي بي سي ام. اذا لو بي بي سي ام دو 6 اي 10 ايكال 30. ولكن الا مثلا هذا المولتيبل هذا ما غنلقاوش على شحال واش غنبقاو غاديين كنحسبوا خاصنا عاوتاني ميثود. مثلا هادو نيت غادي نجربهم بهذيك لا ميثود. اذا الا درت هذيك لا ديكومبوزيسيون دو 10 دونك 10 نقدر نقسمها على جوج حيت كتساوي ب 0. 10 ديفيزي بار 2 5 5 ديفيزي بار 5 égale à 1. Donc 10 égale à 5 fois 2. هذا exemple simple.
les multiples du 6. Donc 6, on dit la décomposition taille. 6 divisé par 2 égale à 3. 3 divisé par 3 égale à 1. Donc 6 égale à 2 fois 3. إذا باش نلقى هنايا le PPCM شنو غادي ندير؟ le PPCM de 6 et 10 كناخذ الأعداد المشتركة والغير المشتركة بين هذه وهذه، المشتركة والغير المشتركة. غير هنا اش كندير؟ 5 كاينة هنا ما كايناش هنا كنحطها هي كاينة. 2 كاينة هنا وكاينة هنا كناخدها مرة واحدة. دونك 5 فوا 2. 3 كاينة هنا ما كايناش هنا دونك كناخدها. دونك 5 فوا 2 10 فوا 3 ايكال 30. ها هو عطانا داك الملتيبل نستعملوها حتى الا كانوا دي غران نومبر. ناخدو ان اوتر اكزومبل، مثلا ناخدو 84 اي 8 نقلبو على اذا مجرد كنشوف هذا كتعني البي بي سي ام، كان هذا بي جي سي دي. اذا غنمشي ندير عاوتاني لا ديكومبوزيسيون دو 84. اذا نقدر نقسمها على جوج كتعطيني 42. نقدر نعاود نقسم على جوج كتعطيني 21. دابا لو شيفر هذا ماشي من هذوك ديال لي لا ديفيزيبيليتي باغ 2. اذا واش نقسمو على 3؟ 2 بليس 1 3. نقدروا نقسمو على 3 كتعطينا 7. 7 divisé par 7 égale à 1. Donc 84 égale 2 à la puissance 2. 2 fois 2 fois 3 fois 7. نمشي دابا ل 8. 8 divisé par 2 4. Divisé par 2 égale à 2. Divisé par 2 égale à 1. إذا كنبداو من الصغير نقسمو على جوج. أنا فاش كيتقسم على جوج كنمشيو ل3 وكنبقاو غاديين. Donc 8 égale à 2 à la puissance 2 fois 2 fois 2 à la puissance 3. إذا هنا كيفاش كناخد le PPCM؟ le PPCM de 84 et 8. كنشوفو بعدا هنا كاينه 2 كاينه 2. واش غناخد 2؟ لا، كنشوف لا بويسونس في البي جي سي دي كناخدو الصغيره. دابا غناخدو ليكسبوزون اللي هو كبير. اذا 2 على بويسونس 3 هي اللي غناخد. 3 كاينه هنا ما كايناش هنا غناخدها. 7 كاينه هنا ما كايناش هنا غناخدها. وحتى الا كان شي نومبر اخر هنا ما كاينش هنا كناخدو. اذا كناخد كاع لي نومبر ايكالا 2 على بويسونس 3 هي 8. 8 فوا 3 هي 24. 24 فوا 7 هي 168 إلا ما غلطتش في الحساب. دونك 168. دونك غنعاودو جوج 4 في جوج 8 في 3 هي 24. 24 في 7 هي 140 زيد عليها 28 هي 168. دونك 168. دونك هكا كنلقاو لو بي بي كنكونوا سالينا البي بي سي ام لو بي جي سي دي. نتمنى انكم استفدتوا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.